السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نخصوها باش نهضروا على لا بارتي ديال لا سيسيون دي زيموبيلاسيون. كنهضروا على لا سيسيون دي زيموبيلاسيون في لوكا لي لونتربريز كتقرر انها تبيع واحد الماتريال اللي عندها، ومن طبيعة الحال الاسباب كتعدد بالنسبه لونتربريز اللي كتخليها انها تبيع الماتريال. ذكروا مثلا الحاله اللي لونتربريز كتقرر انها تشري واحد الماتريال واحد اخر جديد بلاصه واحد الماتريال اللي هو ديجا يوتيليزي، او لا كيكونوا دي كا بحال لونتربريز لي زاكتيفيتي ديالها ما بقاتش محتاجه لهاد الماتريال. دونك في هاد لوكا لونتربريز كتقرر انها تبيع هاد الماتريال هذا. غير اللي خصنا نركزوا عليه بان لونتربريز اون فوا il ديسيد انها تبيع هاد الماتريال، والا لو كونطابل كيولي مفروض عليه يدوز واحد البروسيسوس ديال لي زيكريتور كونطابل. لي زيكريتور كونطابل اللي كيدوزهم لو كونطابل هما الموضوع ديال هاد لا سيونس هادي. وغادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون ديال لونتربريز توصيف اللي دارت واحد لا سيسيون ديال واحد الماتيريال دو بيرو، وغادي نشوفوا لو كونطابل شنو هما لي زيكريتور اللي هو مفروض عليهم انهم يدوزهم في الجورنال ديال لونتربريز توصيف. دونك على بركه الله نقرا المعلومات ديال التمرين ديالنا. L'entreprise Taosif a acquis un matériel de bureau au prix de 86 400 dirhams TTC le 1er juillet 2013. Dérivés devis probable 5 ans. Ce matériel est vendu le 1/9/2015 pour un prix de 58 000 dirhams hors taxe. Payé au comptant par chèque bancaire numéro F121 où l'entreprise il applique un amortissement linéaire. Le travail à faire, qu'elle n'a passé les écritures relatives à la cession du matériel de bureau. واخا نعاودو نفهمو بعدا المعطيات ديال التمرين. دونك اول حاجه قلنا لونتربريز خدات واحد الماتريال دو بيرو اللي هو بواحد القيمه ديال 86000 ديال الدرهم تي تي سي. دونك تي تي سي هذه معلومه مهمه بزاف، غادي نشوفوها من بعد علاش فين غنحتاجوها. في لا دات ديال 1 شهر 7 2013، والعمر الافتراضي ديال هذا الماتريال هذا هو 5 سنين. قلنا بان لونتربريز خدمات بواحد المده معينه وفي الاخر قررت انها تبيعو في 1 شهر 9 2015 بواحد الثمن ديال 58000 ديال الدرهم بيي او كونطون بار شيك بانكير. دونك غادي نشوفوا لي زيكريتير اللي غيدوزهم لو كونطابل ديال لونتربريز توصيل. دونك اللي خصنا نعقلوا عليه مزيان في لي زيكريتير ديال لا سيسيون دي زيموبيلاسيون ديما كيكونوا ثلاثه ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب كتكون هي الكونستاتاسيون ديال لا سيسيون دو سو زيموبيلاسيون. لا دوزيام ايتاب كتكون فيها الدوتاسيون كومبليمونتير، وفي الاخير في ديرنيير ايتاب كتكون فيها لا كونستاتاسيون ديال لا سورتي ديال هاد لي موبيلاسيون. هادشي اللي غادي نشوفوه دابا هاد الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس. دونك قلنا حنا اول مرحله كتكون في الجورنال هي الكونستاتاسيون ديال لا سيسيون. لوكا ديال لونتربريز توصيف كما كنديرو لو كونت برودوي دو سيسيون دي زومبليسيون كوربوريل في الكريدي. بالنسبه للوكا قلنا ديال التمرين هاد الماتريال هذا تباع في 1 شهر 9 2015 بواحد المونطون ديال 58000 ديال الدرهم اور طاكس. داكشي علاش كنديرو لو مونطون 58000 ديال الدرهم برودوي سيسيون. وسي عطاونا راه لو ماتريال بيي بار شيك بانكير، داكشي علاش كنجيو كنديبيتيو لو كونت بانك لو ميم مونطون ديال 58000 ديال الدرهم. با اوبليي من طبيعه الحال النيميرو دو كونت. دونك لا بانك 5141 البرودوي سيسيون دي زومبليسيون كوربوريل 7513. لا دات اوسي عطاونا لا دات ديال لا سيسيون هي 1 شهر 2015 لو بيلي كونستاتاسيون دو لا سيسيون والنيميرو ديال الشيك بانكير اللي عندنا في التمرين. دونك هذه هي اول مرحله قلنا هي الكونستاتاسيون ديال لا سيسيون. دابا غادي نشوفوا شنو غادي نديرو في المرحله الثانيه في لي زيكريتير في الجورنال. دونك في المرحله الثانيه باش نحسبوا لا دوتاسيون كومبليمونتير خصنا نعرفوا لو مونطون او لا فالور دونتري اور تاكس، حيتاش لامورتيسمون كلنا ديما يلسو كالكل على لور تاكس وماشي لو تي تي سي. التمرين ديالنا عطاونا لا فالور داكيزيون تي تي سي 86400. باش نحولوها لاور تاكس خصنا فقط نقسمو على 1.2 حيتاش لو طو ابليكي في هاد ليكزيرسيس هذا هو 20%. داكشي علاش لا فالور دوريجين اور تاكس كتساوي 86400 ديفيزي باغ 1.20 وكيعطينا لا فالور دوريجين اور تاكس هي 72000 ديال الدرهم. دابا كيولي بامكاننا نحسبوا لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال 2015. دونك 2015 ناخذوا لا فالور دوريجين اور تاكس هي 72000 ديال الدرهم نضرب في 20% نضرب في 8 على 12. علاش 8 على 12؟
قلنا حنايا دابا كنحسبوا لا دوتاسيون ديال 2015 بما ان لو ماتيريال اللي ديجا اكاي في 2013 وهذا الماتيريال تباع في 1 شهر 9 2015. اذا لونتربريز توصي في 2015 غتكون خدمات بهذا الماتيريال فقط 8 شهور، اللي هي انطلاقا من 1 جونفي 2015 حتى لو 31 في لو موا 8 2015 اللي هو واحد لا ديغي ديال 8 شهور. دونك لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال 2015 كتساوي قلنا 72000 ديال الدرهم مضروب في 20% اللي قلنا لامورتيسمون لينيير. علاش؟ حيت قلنا لا ديغي دو في دو سو ماتيريال اللي هي 5 سنين مضروب 8 على 12 8 شهور اللي خدمنا في هذا الماتيريال في لاني 2015 كتساوي 9600. لي دو كريتير اللي كنديروهم في لا دوتاسيون كومبليمونتير كنحتاجو دو كونت. كنديبيتو لو كونت دوتاسيون d'exploitation amortissement des émulations corporelles ou qu'un créditer le compte amortissement du matériel de bureau puisque il s'agit d'une cession d'un matériel de bureau. Le montant de حسبناه اللي هو 9600 كنديبيتو وكنكريديتو le même montant. Il faut pas oublier encore les numéros de compte 6193 بالنسبه لي دوتاسيون و l'amortissement du matériel de bureau اللي هو 28352. لا 31/12/2015 كنعرفوا بان لافونتاج كما كيدار في لافان ديال ليكزيرسيس اللي هو 31 شهر 12. دونك شاك فوا كنديروا لا دوتاسيون كومبليمونتير والا كيكون مفروض علينا نديروا 31 شهر 12 مع اختلاف من طبيعه الحال على حساب التمرين شنو مطلوب منا، واش على حساب واش 2015 2016 على حساب المعطيات ديال التمرين. وانما لو موا و لو جور راه ديما كيبقى لو ميم اللي هو 31 شهر 12. دوتاسيون كومبليمونتير اللي هو لو بيلي ديالنا بالنسبه لهاد لي زيكريتير هادي. هادشي اللي كيتعلق بالمرحله الثانيه في لي زيكريتير كونطابل. ماتنو كيبقى ندوزو للمرحله الثالثه. المرحله الثالثه هي الكونستاتاسيون قلنا ديال لا سورتي ديال ليمولاسيون. خصنا نبينوا بان هاد الماتيريال ما بقاش في الممتلكات ديال لونتربريز وانما راه خرج من عند لونتربريز. كنعرفوا بان قبل ما غنبيعوا هاد الماتيريال هذا لو ماتيريال دو بيرو كيكون عندنا في دي بي. دونك ماتنو ملي حنايا لونتربريز باعت هاد الماتيريال هذا il faut créditer le compte matériel de bureau باش كيتصولدا لو كونت ديال الماتيريال دو بيرو. هكذا كنبينوا بان الماتيريال راه خرج من عند لونتربريز. لو ماتيريال دو بيرو ديما كيكون بنفس المونطون ديال لا فالور دوريجين او لا فالور دونطري اللي هي 72000 درهم اورطل بعد ما حولنا 38400 تي تي سي. غادي يبقى لينا نحسبوا دابا لا كوميل دامورتيسمون دي ماتيريال دو بيرو باش نحرفوا لو مونطون ديالنا اللي غادي نديروه هنايا. ملي كنهضروا على الكوميل دامورتيسمون يعني كنهضروا على الحساب ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال انطلاقا من لا دات ديال لاكيزيسيون ديال هذا الماتيريال هذا، يعني من النهار اللي شرينا هذا الماتيريال حتى لا دات اللي لونتربريز باعت هذا الماتيريال هذا. في لوكا ديال لونتربريز توصيف ما يتعلق بالبيع ديال لو ماتيريال دو بيرو، عرفنا بان لونتربريز خدات هذا الماتيريال في 1 شهر 7 2013 وخدمت بواحد المده طويله الوغ تابعته في 1 شهر 9 2015. دونك باش نحسبوا الكوميل دامورتيسمون خصنا نحسبوا المده الزمنيه اللي لونتربريز خدمت بهذا الماتيريال هذا وعليها باش نهدلوكا من 1 شهر 7 2013 حتى ل 1 شهر 9 2015. الا حسبناها غادي نلقاو 26 موا. عندنا 2013 8 شهور اللي هي من شهر 7 حتى شهر 12، عندنا 12 شهر ديال 2014 الا زدنا عليها 8 شهور يعني من 1 شهر 1 2015 حتى ل 31 شهر 8 2015 اللي هي 8 شهور غادي نلقاو في التوتال 26 موا. دونك الكوميل دامورتيسمون هو 72000 درهم لا فالور دوريجين اور تاكس 20% لوطو لينيير ابليكي مضروب في 26 على 12 ولقينا لا كوميل دامورتيسمون هو 40800. دونك ناخذ هذا المونطون هذا نحطوه لامورتيسمون دي ماتيريال دو بيرو. بعد ما عرفنا الكوميل دامورتيسمون كيولي ساهل باش اننا نلقاو لا في ان ا. كنت قلنا بان لو في ان ا ديما كتساوي لا فالور دوريجين ناقص الكوميل دامورتيسمون. لا فالور دوريجين معطيه لينا 72000 ديال الدرهم اور تاكس. الكوميل دامورتيسمون كذلك دابا ولا معروف بالنسبه لينا هو 40800. دونك 72000 ناقص 4800 كيبقى لينا 31200. غادي تكون لا ميم هي 31 شهر 12 2015 حيت كندوزوها في الانفونتير. واللي بلي كما قلنا ليه قبيله هو الكونستاتاسيون دو لا سورسي دو ليموبيليزاسيون.
دونك هادو هما لي زيكريتير كونطابل اللي من المفروض ان لونتربريز توصيف كنهضروا خصوصا الكونطابل ديال لونتربريز هادو خصو يدوزهم في الجورنال ديال لونتربريز سواء في 1 شهر 9 2015 النهار اللي بعد الماتيريال هذا او لا في 31 شهر 12 2015 ملي يكون هذا الكونطابل كيوجد لانفونتير ديال لونتربريز. كيبقى فقط لونتربريز بعد ما باعت هذا الماتيريال تدير واحد الكومباريزون ما بين لو بري دو سيسيون ولا في ان ا ديال هذا الماتيريال باش كتعرف راسها واش ربحات ولا خسرات في هذا الماتيريال هذا. باش تعرف راسها لونتربريز واش باعت بالربح ولا بالخسران في هذا الماتيريال هذا كدير لو بري دو سيسيون موان لا في ان ا. عندنا لو برودوي دو سيسيون باعتو ب 58,000 ديال الدرهم alors que la valeur VNA او لا valeur comptable ديال هذا الماتيريال دو بيرو هي 31,200. دونك الا درنا 58,000 ناقص 31,200 كتساوي 26,800. بما ان هذا المونطون خرج لينا بوزيتيف يعني موجب فان في هذه الحاله كنهضروا على ان غان او لا ان بلي فالي ديال سير لا سيسيون ديال الميلسيون يعني لونتربريز ربحت في هذا الماتيريال هذا. سينو كنخرج لينا هذا لو مونطون نيجاتيف يعني سالب يعني غادي نعرفوا بان هذه لونتربريز راها خسرات هاد لا سيسيون ولا في هذا البيع ديال هذا الماتيريال هذا بويسك البري دو سيسيون اي سوبيريور كو لا بي ان ا ولقينا بان الفرق بيناتهم هو 26,800. دونك il y a un plus-value sur cession de 26,800 dirhams. ولا بامكاننا نكتبوا لكم ان كومونتير l'entreprise a réalisé un gain non courant de 26,800 dirhams. دونك غادي يكون نفس الشيء. وهكذا غادي نكون وصلنا للفان ديال لا سيونس ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.